السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحبابنا وأصدقائنا. نداء عاجل، يعني عاجل جدا مستعجل. كما تعرفوا كامل والعامة يعرف خونا معاد تيجاني، يعني راه محتاج المساعدة في أقرب وقت بالشي اللي تقدروا عليه. عنده الوالد تاعو مريض بزاف، ربي يشافيه إن شاء الله، ومحتاج عملية جراحية مستعجلة. يعني بالشي اللي تقدروا عليه، 10 دينار تكفي، بالدعاء تكفي، يعني اي واحد واش يقدر يمد يمد. وراه دار فيديو على باباه، دخلوا la chaîne تاعو وشوفوه، ونطلبوا له الشفاء العاجل ان شاء الله، ربي يخفف عليه الضر وربي يعطيه كامل الصحة. كما قلت لكم خاوتي، 10 دينار ما جابت مدت، صدقوني اذا كل واحد يمد غير شوية من جيبه بالشي اللي يقدر عليه، اضعف الايمان نعاونوه كامل. ومحتاج عملية جراحية كما قلت لكم في تركيا مستعجلة جدا، على وجه ربي، لله في سبيل الله عاونوه. هذا خونا، وكما صارت له ليه تصرى لأي واحد فينا، تقدر أي واحد فينا تصرى له، ما بالك الوالدين. عطا الله خوتنا، خونا جزائري وحبيبنا، وربي يشفي له الوالد ان شاء الله. كل واحد يدير ال geste، كل واحد يدير اللي عليه، c'est le geste qui compte. اضعف الايمان بالدعاء. الله يحفظكم خاوتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.